السلعة ناقصه، ما ثماش البريد هذه ما تنبركش. انا كل شيء متوفر، التبصره ب 1500، التفاح ب 2500، البرقدان ب 2000. عندنا خويا على كيلو فلفل كيلو بطاطا باش القيمة ومش لازم. بايك مبروك. الأسواق معتدلة كالعادة بالنسبة، احنا كنا الثورة مش الأسواق هذه وقعدت معناتها حاجة مقبولة على 45، الهبرة 36 و800، فهمتني، والقلط 25، فهمتني. السلعة متوفرة؟ حاليا موجود، احنا قرينا حسابنا خاطر حضرنا أرواحنا خويا، فهمتني، ما خليناش رواحنا ناقصين. كم اخويا العلوش 45 45، الحمل البقري 36 و800. حرك ايه البارح لاباس تغير، فهمتني ولا؟ البارح تو لاباس تغير، ما نكذبش عليك هذاك مشكل عادة بقينا باهي، عنده 3 ايام ولا 4 ايام تو، فهمتني ولا؟ محسوبة من اغلى حد لا حد 2 3 4 5 حتى البارح فما شوية حركة شوية بقينا لاباس الحمد لله. Thank you.